صابر جون، راب عراقي on Facebook. انا ماخذ البطولة وبجدارة والدليل احلى مني تعدي يا ابو خشم الطويل. اكسير اليومك شاتل ما تمشي بانتظام، اهلك دلعوك ايرو عشان تعرف كيف تنام. لما بسمع دساتك بتذكرني ب Black School، ما غيرت اقتباسك ثابت عليه لليوم. ولو تركت اقتباسك وتغني منك اكس هيرو، انا متاكد بغنائك تاخذ zero، لانك فاشل ومبني على الفشل. ان عقلك مختل ودخلت هالبطولة عشان قدامي تعقل. لو تنيك انت ما توصل الفني اصفر، لان مستواك عندي اعتبره تحت الصفر. كذا بكذا ببساطة انا بقول ما منك ابد فايدة. اكسير go out، راسك انا دايسة. اكسير go out، راسك انا دايسة، دايسة. راجع عني حضورك معي بتناغم، انت مو رابر تمثل حسالة جنس ناعم. راح تطلع هذه البطولة، راح تطلع وانت نادم، لانك مواجه خصم ابد لا يرحم. راح تطلع هذه البطولة، راح تطلع وانت نادم، لانك مواجه خصم ابد لا يرحم. الفرق اللي بيني وبينك فرق اللاعب عن الحكم، انا الحكم وانت اللاعب، برفع من ايدي احلامك تنهدم تنهدم. مالك وجود بهذه البطولة، لان انا الحكم، بكلمة من لساني تنتهي الجولة. هذه البطولة اعتبر نفسك بنفسك انت ضيف، بس تعبت نفسك وكتبت وسجلت بحر الصيف. وانا دخلت اقول لك احلامك مالها داعي، هاي اخر جولة الك حتكون الوداعي. احذر بعد وجوب يا ابو وجه الارنوب، متاكد من تسمع دسي تاخذ النصيحة تتوب، لان كلامي كله صح وظاهر للعيوب. هاي اخر كلمة مني الى عكس ايرو، توب توب ملينا من العيوب، توب توب ملينا من العيوب.